يا علي، ضغائن في صدور قوم لا يبدونها لك حتى يفقدوني. يا علي، إنك ستلقى بعدي من قريش شدة من تظاهرهم عليك وظلمهم لك، فإن وجدت أعوانا عليهم فجاهدهم وقاتل من خالفك، فإن لم تجد أعوانا فاصبر وكف يدك ولا تلقي بيدك إلى التهلكة، فإنك مني بمنزلة هارون من موسى، ولك بهارون أسوة حسنة. إنه قال لأخيه موسى: إن القوم استضعفوني وكادوا أن يقتلوني، فاصبر يا علي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في السنة 11 للهجرة، بعدما استشهد رسول الله صلى الله عليه وآله وانتقل إلى الرفيق الأعلى، غاصب القوم الخلافة من علي عليه السلام، فاجتمع الغاصبون في سقيفة بني ساعدة يتشاورون فيما بينهم، وقد نصبوا خليفة عليهم خلافا لأمر الله ورسوله، ونقضوا البيعة في غدير خم لعلي بن أبي طالب عليه السلام. فجلس أمير المؤمنين بعد هذا الانقلاب معتزلا عن القوم، مشغولا بجمع القرآن ونظمه، كما أمره نبي الله محمد صلى الله عليه وآله. فيا لهذه الأمة التي خانت وصية رسول الله صلى الله عليه وآله. فقال عمر لأبي بكر: يا خليفة رسول الله، ما يمنعك من أن تبعث إلى هذا المتخلف عنك بالبيعة فليبايع، وإن لم تفعل سأفعل أنا. أجيبوا خليفة رسول الله أبا بكر. ماذا يريد منا أبا بكر؟ لنذهب ونتحقق. السمع والطاعة. لا أأذن لكم بدخول داري وأحرج عليكم أن تدخلوا بيتي بغير إذن. يا مولاي، إن فاطمة قالت إني أحرج عليكم أن تدخلوا بيتي بغير إذن، فتحرجنا أن ندخل بيتها. ما لنا وللنساء؟ احملوا الحطب وهلموا معي إلى دار علي وفاطمة. يا علي، اخرج للبيعة وإلا حرقنا عليك دارك. أبتاه يا رسول الله، انظر ماذا لقينا بعدك من هؤلاء. يا فاطمة، ما بال ابن عمك أوردك الجواب وجلس من وراء الحجاب؟ طغيانك يا شقي أخرجني وألزمك الحجة، وكل ضال غوي. يا فاطمة، دع عنك الأباطيل والأساطير وقولي لعلي فليخرج
ويحك يا عمر، ما هذه الجرأة على الله وعلى رسوله؟ أتريد أن يقطع نسله من الدنيا وتطفئ نور الله، والله متم لنوره. كفي يا فاطمة، ليس رسول الله حاضرا ولا الملائكة آتية بالأمر والزجر من عند الله، وما علي إلا كعهد المسلمين، له ما لهم وعليه ما عليهم، إن شئت خروجه للبيعة أو أحرقناكم جميعا. إلهي أشكو إليك فقد نبيك وارتداد أمته علينا. دعي عنك يا فاطمة حماقة النساء، فلم يكن الله ليجمع لكم النبوة والخلافة. يا ابن أبي طالب، يا ابن أبي طالب، افتح الباب وإلا أحرقت عليكم بيتكم. يا فاطمة، أخرجي من اعتصم ببيتك فليبايع ويدخل فيما دخل فيه المسلمون، وإلا والله أضرمت عليكم النار. يا عمر، أتريد أن تحرق علي داري؟ إي والله، وليخرجن وليبايع. قنفذ، هاي قنفذ. نعم يا مولاي. علي بشعلة النار. في الحال يا مولاي. يا شيخ، ما تريد أن تفعل؟ إن في الدار فاطمة وأولادها. وإن كانت في الدار فاطمة، احرقوا الدار بمن فيها. يا يما ورا الباب ورا الباب، يما منعصروني منعصروني، خذاوا سلوتي وبكوا عيوني علياني، يما خذاوا سلوتي يا زهراء يا مولاتي، ما بيها تروح العلم وبالكسر الضلع وانا بديها يا فاطمة، وبالكسر الضلع عدوانها تصرخ يا فضة سنديني سنديني، أوضل عينك زار خل حيدر يجيني، أوضل عينك زار خل حيدر يجيني، أنا ما يبطلوني على المحسن ترى ما يبطلوني يا زهراء، على المحسن ترى ما يبطلوني، انا صبر على عيني اجتني صبر على عيني يا زهراء، اجتني ويلي صبر على عيني والله الزيدوني عيني ولا الزيدوني عيني يا حشم يا علي الزيدوني. اخرج من البيعة يا علي.
هكذا يصنع بحبيبتك وابنتك. يا فضة أسنديني، فوالله قد كسروا ضلعي وأسقطوا جنيني، ونبت المسمار في صدري. يا فضة مولاتك فادركيها. والذي أكرم محمدا بالنبوة يا ابن صهاك، لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله لعلمت إنك لا تدخل بيتي. اصبر يا علي. قيدوه قيدوه، إن عليا متمسك بوصية محمد. قنفذ، ارجع إليها واضربها بصوتك. وجعلوا يقودون علي بن أبي طالب عليه السلام إلى المسجد. حتى أوقفوه بين يدي أبي بكر، وقد أخذوا منه البيعة خلافا لأمر الله ورسوله. ألم تبايعني بالأمس في غدير خم بأمر رسول الله؟ دع عنك الأباطيل، بايع من اجتمعنا عليه. افعل شيئا، إنه يؤلب عليك. اقتل. مهلا. أيها الأمير، رفقا بابن أخي، إن لك عليه أن يعطيك البيعة. لقد بايع علي، ما لمكوثكم من داع، انصرفوا.